الاخوان، شي واحد الله يجازيكم بخير يقول لنا بان هذا السيد ولا هذا المخزني ولا بوليسي ولا ما عرف شنو ولا سيمي بانه ماشي مغربي وبانه اسباني. حيت راه ميمكنش يتصور على العقل انه يكون مغربي وهز حجره وباغي يفلق راس مواطن مغربي، لانه الا كان هذا البوليسي ولا مخزني مغربي صافي سالينا، نقطه، ارجع للسطر، صافي جفت الاقلام ورفعت الصحف. بارك فينا شوهة وحدة كبيرة في هذا العام، هو أن العالم كاملة وصحف العالم كامل تكتب: المغاربة يفرون من بلدهم، المغرب يطرد أبناءه. هكذا تكتب الصحف الدولية. إلا زدنا هذه راه بيقول لك الشرطة المغربية تفلق رؤوس المواطنين بحجرة ومن بعد نزلوا عليه بالعصي. واش هذا كاع كله حقد؟ فين تربى فيكم هذا الشيء؟ كيفاش توليتوا بحال هكذا؟ راه مواطن مغربي هذاك. يا ربي يا ربي يكونوا اسبانيين وما يكونوا مغاربه. يكفينا هادشي اللي وقع، يكفينا هادشي اللي شفنا، يكفينا هذوك الامهات اللي شفنا لايحين راسهم في البحر، يكفينا هذوك اصحاب الاعاقه وذوي الاحتياجات الخاصه اللي لايحين راسهم في البحر، يكفينا هذيك الصوره ديال هذاك اللي هز الام ديالو في ظهره وهارب بها للمجهول. صافي الله يجعل البركه. الا زدنا حتى هادي وتم التاكد بان هذاك اللي كيضرب راه مغربي، راه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. واش هكا باش تقولوا للابناء يعني والشباب المغاربه رجعوا لبلادكم يعني وتكون عندكم الثقه في بلادكم بهذه الطريقه؟ باقي انت شادو تما باغي تنزل عليه بحجره تصفيها له؟ يعني لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ربي مره اخرى يكون هذاك السيد اللي هز الحجره وبيفلق لهذاك راسو يكون اسباني، غتكون على الاقل غادي نقولوا احو بردات راه اسبانيا عدوه وكذا وحقده. الا كان مغربي سالينا. والسلام عليكم ورحمه الله.